شوف دابا هاد الدجاج، هاد الفلالس هادو، واخا الباب محلول، شوفوا راه عندهم هاد الروا هذا فين يخرجوا normalement، هاد فين خاصهم يخرجوا ويلعبوا شوية وتضربهم الشمس et tout، ولكن هما ما خرجوش. علاش؟ لانهم مولفين، كانوا بعدا في الاول في هذاك القفص الصغير، راه انا غنكبر عليه، غنزومي عليه. كانوا في هذا القفيص الصغير، راه شتي، كانوا في هذا القفيص الصغير، ومن بعد خرجتهم ولاو كيخرجوا لهذا القفص الكبير هذا. ودابا اليوم حليت ليهم الباب باش normalement يخرجوا لهاد الروا هذا. شوف هاد الروا كامل يخرجوا ليه، ولكن هما ما غيخرجوش. علاش؟ لانه tout simplement ولف واحد la zone de confort، واحد la zone اللي كانت في الاول، انا غنوريها لكم، كانت واحد القفيص صغيور، ومن بعد انا يعني خرجتهم من ذاك القفص الصغير وديتهم القفص، طلقتهم باش يوليو يخرجوا للقفص كامل، القفص الكبير. ودابا اليوم حليت لهم، انا نوريكم. donc هذا القفص الاول اللي كانوا فيه هو هذا، شفتوا هذاك اللي فيه هذيك الشرابه والوكاله. شوية حليت لهم هذا الباب ولاو كيخرجوا لهذا القفص كامل، ها شفتوا هذا القفص كامل كيخرجوا ليه، c'est bon. واليوم حليت لهم هذا الباب هذا normalement باش يخرجوا لهذا الروا كامل، شوف هذا الروا، ولكن هما باقيين ils hésitent واحد شويه، خايفين وكيرميو رجال ويرجعوا رجال. علاش؟ لان tout simplement عندهم واحد la limite في l'inconscient ديالهم، في العقل اللاواعي ديالهم، بناوها، التبنات بحال هذاك هو الحدود، راه ما نقدرش نفوت هذاك الحدود. وهذه المسالة الاخوان كتنطبق على الانسان. الانسان حنا الناس كنبنيو واحد الحدود وهمية في l'inconscient ديالنا، وكنوليو نقولوا ودي راه هذا هو الحدود، راه ما نقدرش نفوتهم. مثلا في خدمه، ما في جري، في sport، في غنى، في اي حاجه، راني ما نقدرش نفوت هاد الحدود هذه، c'est bon. ولكن غير دير في بالك هاد la métaphore هادي، قفص صغير، قفز كبر منه، قفز كبار منه، ومن بعد شنو؟ لان حنا الهدف ديالنا من بعد غادي نحلو حتى هاد الباب هذا، شفتوا هاد الباب هذا حتى هو غيتحل. واش غيدير الدجاج؟ normalement الدجاج غادي يولي يخرج، وفين غادي يمشي؟ غادي يضيع في هاد ال terrain كامل، عنده واحد 3 القطارات غادي يبقى يجري فيهم هنا النهار كامل حتى الليل. واش يدير ثاني؟ ويعاود يرجع يعني للقفص ديالو. c'est bon الاخوان. donc حتى الانسان نفس الشيء، عندنا حدود وهمية بانينها في المخ ديالنا، هي اللي ما كتخليناش بعض المرات نعطيو اكثر، ما كتخليناش بعض المرات حتى نثيقوا باللي راه نقدروا نديروا شي حاجة اكثر. c'est bon. انسان عنده كاري، كيبغي كيقول لك راني غنبقى حياتي كاملة كاري، لان في مخه هنا تبنات واحد la zone de confort صغيرة قد داك القفايز الاول اللي وريتكم، يعني الا قدر يتغلب عليه ويخرج لذاك القفز اللي كبر منه مزيان، غيكري دار كبر منها وحسن منها. وإلا قدر يخرج la zone الاخرى اللي هاد الروا هذا، راه بحال مشى شرا واحد الدار ديالو هو. وإلا قدر يخرج يعني لهاد المساحة الكبيره، يعني راه بحال شنو خرج ودار واحد الفيلا ولا دار واحد القصر ولا داكشي اللي بغا، c'est bon. donc هاد الدجاجة هادي كبرات la zone de confort ديالها، شفتوها؟ هاي هادي كبرات la zone، يعني كانت في الاول في داك القفص الصغير وخرجات للقفص الاخر وخرجات للروا، ودابا ها هي كدور فين؟ في هاد ال terrain هذا، يعني كامل شنو ديالها، ماشي غير هي كاينه، هي واحد الفروج اخر وواحد الدجاج اخرين، يعني هادو خرجوا la zone de confort الكبيره. donc la zone de confort الاخوان حنا ما كنكيتيوهاش، on la quitte pas mais on l'allonge، كنوسعوا la zone de confort ديالنا. كيبقى القفز داخل في la zone de confort، والقفز الكبير داخل في la zone de confort، وهالروا داخل في la zone de confort، وال terrain داخل في la zone de confort، وهذه كاملة كتولي la zone de confort ديالي. c'est bon الاخوان. باش كنديروها des petites réflexions، لان خصني نكون واعي، نكون conscient بداكشي اللي كندير، ومع الوقت يعني كنبدا نكيتي في هذوك القفوزه، قفز صغير، قفز كبر منه، روا، ومن بعد كنخرج يعني لل terrain اللي اكبر. c'est bon الاخوان، دمتم سعداء والقاكم في شي سويعه اخرى. الوزارة ديالنا، السلام عليكم.